السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alors نكملو ال cours ديال ال intégrale على الموقع www.exomaroc.com. Alors نكملو التعويض بالدالة المثلثية trigonométrique. كما كنعرفوا عندنا ثلاثة د les cas. Le cas الاولى هو واحد كيكون عندنا جذر ديال a au carré ناقص x au carré، كنطبقوا كنحطوا on appose x كيساوي a sinus thêta. Alors الحالة الثانية اللي درناها وهي اللي كان عندنا ال intégrale ديال a au carré plus x au carré، on appose x كيساوي a tangente thêta. وهاد الحالة الثالثة وهي حيت كيكون عندنا x au carré ناقص a au carré، on appose x كتساوي لنا a sécant thêta. C'est quoi ça sécant thêta؟ هي واحد على cosinus thêta، صافي. Alors يعني حيت كيجي ال prof وكيجي يعوض لك، راه ماشي كيجي يعوض لك غير هكاك، راه كاين القواعد، كاينين ثلاثة الكتابات باش كنعوضوا بالنسبة لل trigonométrique، تعويض بداله مثلثيه. كاينين ثلاثة les cas الكتابات فين يمكن نعوض. الا ما كانوش هاد ثلاثة الكتابات غنبوزيو هنا كتعوض بهاد ال fonction trigonométrique، صافي. Alors هاد الحالة الثالثة اللي ما شافش الحالات الاخرين، خاصة الحالة الاولى هي كتحط بزاف ديال sinus thêta، هي كتحط بزاف. Alors هاد الحالة هي الثالثة. Alors اللي ما شافش الحالة الاولى والجوجه يمشي يشوفهم، هذه هي الحالة الثالثة، وتكون شوية نبدلو شوية داك الصيغة ديال x au carré وكذا. نشوفوا l'exemple. Alors si الا كان عندنا الكتابة ديال x au carré ناقص a c'est une constante au carré، كتابه اما هكا او a x au carré ناقص a au carré اس n، on appose ديما on appose x égale sécant thêta. Sécant thêta اش كتساوي لنا؟ Sécant thêta اش كتساوي؟ واحد على cos thêta، صافي. لان بعض التساؤلات كيجيو غير على هاد ال exemple هذا. Alors نحيو هذا ونكملو ال exemple ديالنا. Alors كما كنلاحظوا كنشوفوا ها هي، كما كنشوفوا هاد الكتابه هادي exponentielle 2 x، ياك؟ اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا exponentielle x اس 2. كاين ولا ما كاينش؟ Alors غنحولوها لهكا. Alors غنحيو هادي، يعني exponentielle x. الا كان عندنا exponentielle ولا ال ln نقدروا نخدموها بهاد ال méthode هادي، ما نحتاجوش x au carré، نقدروا نحتاجو exponentielle x au carré، ln x au carré، فهمتوا؟ بلاصة x au carré عليها هاد ال exemple هذا exponentielle x au carré. اشنو عندنا اخر؟ عندنا 16. 16 كتساوي لنا 4 au carré، صافي، 4 au carré. Alors دابا ها هي كما كنشوفوا الكتابة ديال x au carré ها هي، لان قلنا exponentielle ln حاله خاصة بالنسبة ماشي exactement خاصها تكون x au carré، تقدر تكون exponentielle x au carré، صافي، ولا ln x au carré. Alors عندنا هنا exponentielle x au carré ناقص 4 au carré، يعني وقعنا في الحالة باش نعوضوا x بواحد constante وهو 4 و sécant thêta. Alors داكشي غادي نديرو دابا، on كتبوها هنايا، on appose، نمحيو هادي، on appose. واش نحطو x؟ لا، حنا بغينا نطيرو على الجدر، غنحطو on appose exponentielle x. قلنا بالنسبة ل exponentielle ولا ln حاله خاصة، نقدروا نحطو بلاصة exponentielle x بحال x، صافي. Alors exponentielle x اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا a شكون هو؟ 4 في sécant thêta، صافي. Sécant thêta هي واحد على cos thêta. Alors et ما تنساوليش هادي thêta محصورة ما بين 0 و pi sur 2، باش يعرف ان ال prof انكم فاهمين علاش هاي حطيتو thêta 0 محصورة بين 0 pi sur 2، لان حيت غادي يخرج l'intégrale غادي يكون موجبه، بلاص ما نديرو la valeur absolue كنحطوها en directement، صافي. Alors دابا حنا بغينا نحصلوا على d de x. الاشتقاق ديال exponentielle x شحال كيساوي؟ هو exponentielle x، ولكن شحال كيساوي؟ كيساوي الاشتقاق ديال الفوق d de x فيها نفسها في exponentielle x. ها هي d de x اللي بغينا نحصلوا عليها، فهمتي؟ يعني الاشتقاق ديال هادي هو d de x exponentielle x. نتمنى انكم فهمتوا هادي، صافي. الاشتقاق ديال d de x كتساوي لنا واحد، صافي. Alors égal درنا الاشتقاق ديال هذا، نديرو الاشتقاق ديال هذا. الاشتقاق ديال هذا هو 4 sécant thêta، اش كيساوي لنا؟ واحد على cos thêta، ياك؟ هذا هو sécant thêta، نكتبو هكا sécant thêta، صافي، كتساوي لنا واحد على cos thêta. Alors. حنا بغينا الاشتقاق ديال هذا شحال كيساوي؟ الاشتقاق ديال 50 thêta هو الاشتقاق ديال هذا. نطبقوا العلاقة ديال واحد على g، fonction g اش كتساوي لنا؟ ناقص g prime على g au carré. Alors ناقص g prime وهو الاشتقاق ديال ال cos thêta هو ناقص sinus thêta على cos thêta au carré. الناقص مع الناقص غتمشي الزائد، يعني غتعطينا sinus على cosinus thêta. Alors شحال كتساوي لنا هادي؟ نكملوها، كتساوي لنا واحد على cos thêta fois sinus thêta على cos thêta. ما درنا والو، فرقناها. شحال كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا tangente، هادشي راه c'est facile حتى tangente thêta. واحد على cos thêta اش قلنا كتساوي؟ هي 50. واحد على cos thêta هي 50 thêta، صافي. Alors يعني الاشتقاق ديال هادي ولا لنا هو هذا، يعني جينا نعوضوها هنايا، يعني نعوضوها هنايا 4 50 thêta على tangente thêta. راه بينا كيفاش الاشتقاق ديال 50 thêta كيساوي لنا 50 fois tangente thêta، ياك؟ Alors حنا لا، حنا بغينا d de x. Alors كنديرو وما بغيناش x. Alors الا جينا نشوفو هنا، يعني ان d de x اللي بغينا شحال كتساوي لنا؟ شحال كتساوي لنا؟ 4 50 thêta tangente thêta. هادي نهبطوها هنا، يعني exponentielle x، ولكن حنا بغينا d de x بدلالة thêta ماشي بدلالة x. داكشي علاش هاد exponentielle x خاصنا نحولوها بدلالة thêta. ها هي 4 50 thêta، يعني غنعوضو هادي باش ب4، نكتبوها هنايا ب4 50 thêta، ياك فهمتو؟ ها هي exponentielle x عوضناها بالقيمة ديالها، هادي غتمشي مع هادي، ياك؟ هنايا d de thêta ما تنساوهاش، كنساها بزاف. هنا d de thêta حيت انا الشيخ ديال هذا ماشي d de thêta، يعني كتساوي لنا tangente thêta في d de thêta، صافي. حنا لقينا d de x، d de x كتساوي لنا tangente thêta في d de thêta. Alors دابا نحاولوا نعوضوا بشوية علينا intégrale هكا بشوية علينا. d de x القيمة ديالها عرفناها وهي tangente thêta. Alors في d de thêta ما تنساوهاش مقسومة على exponentielle x. Exponentielle x ها هي 4 50 thêta. قلنا 50 thêta هي واحد على cosinus thêta، نعاودها مرة اخرى. Alors عندنا هنا جدر هكا. Alors شنو عندنا هنايا؟ اش غنديرو؟ غنحاولو اننا نعوضو exponentielle thêta. باش نعوضو هاد exponentielle thêta، exponentielle x غنعوضوها 4 tangente، يعني تعطينا 4 50 thêta au carré ناقص 4 au carré، صافي. هادي au carré نشتتو علينا الضرب، يعني تعطينا 4 au carré 50 au carré. 4 au carré نعملو بها، صافي. ها انتم نعملو ب 4 au carré، يعني الا عملنا ب 4 au carré تعطينا بحال هكا تعميل واحد. هاد 4 au carré تخرج لان عندنا الضرب كما قلنا جذر ديال a في b كيساوي جذر a في جذر b، يعني الا كان عندنا b au carré هنا و b au carré هنا، يعني هادي تعطينا b، صافي غتخرج. Alors هاد العلاقة طبقنا هنا، يعني هاد عندنا الضرب يعني 4 تخرج، صافي. يعني الا خرجت 4 هنايا غتخرج 4، يعني 4 في 4 هي 4، 4 في 4 شحال؟ 16، صافي. Alors دابا نمشيو بشوية عليها. Alors 50 thêta au carré ناقص 1. 50 thêta شحال هي 50 thêta؟ 50 thêta au carré ناقص 1 شحال كتساوي لنا؟ 50 thêta شحال هي؟ 1 على cos thêta au carré ناقص 1. غنحاولو نعملو، ياك؟ نعملو هكا ناقص 1 كان هنايا باش يكون au carré، التعميل c'est simple هي 50 thêta au carré عملنا. Alors 1 ناقص cosinus thêta، عفوا cosinus thêta au carré شحال هو؟ 1 ناقص cosinus thêta sinus au carré، sinus thêta au carré على cos thêta au carré. علاش؟ لان عندنا sinus thêta au carré زائد cos thêta au carré كتساوي لنا 1. Relation هادي كلشي عارفها وصافي. هذا جا لهنايا وعطانا هادي، يعني sinus au carré، sinus مع cosinus. Alors. يعني هادي شكون هادي؟ Sinus thêta au carré على cosinus thêta au carré هي tangente thêta au carré، ما تنساوناش au carré. Alors يعني هادي كتساوي لنا tangente au carré. ها هنا نحيدو هادي بلاصتها ونحطو tangente thêta au carré. C'est bien. Alors نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie، c'est simple. عاودوا الفيديو، اللي ما فهمش شي partie ولا شي حاجة يعاود الفيديو. Alors شحال كتساوي لنا؟ Alors هذا au carré وهذا يعني au carré يمشي مع الجذر، صافي غتبقى لنا ال intégrale ديال tangente thêta d de thêta على شحال؟ على 16 sécante thêta. Sécante thêta كتساوي لنا 1 على cos thêta. نعاودوها عاوتاني، هادي مشات مع هادي بقات لنا tangente thêta، tangente thêta تمشي مع هادي. Alors 16 غتخرج لنا هنايا لانها constante، هاد 16 غتخرج لهنايا هي 1 على 16. يعني بقات لنا اش بقات لنا هنا؟ هادي مشات مع هادي، نحيدوها، نحيدو هادشي، يعني 1 على d de thêta. C'est simple. شحال هي sécante thêta؟ Sécante هي 1، عندنا 1 على sécante thêta كتساوي لنا 1 على cos thêta. اشنو قلنا؟ هذا هو الاصلي، يعني cos thêta اللي طلع للفوق، يعني كتساوي لنا cos thêta، يعني هادي كتساوي لنا cos thêta. حنا كيفاش درنا لها؟ هي اللي ما شافش ديك العلاقة ديال واش تطلع لهنا ولا تجي لهنا، راه درنا في ال partie الفايته. Alors يعني هادي نعوضوها بال cosinus thêta. دابا الاشتقاق ولا ساهل. شكون هي الدالة الاصلية ديال ال cosinus؟ هي ال sinus، c'est simplement sinus، ويخرج لنا الاشتقاق ديالنا. يعني الاشتقاق ديالنا كيساوي لنا او d التكامل ديالنا primitive 1 على 16 fois الدالة الاصلية ديال cos وهي sinus thêta plus constante، ما تنساوهاش. C'est bien. واش غتحط له preuve هكا؟ لا، هو عاطيك بدلالة x، انت خاصك تردهم له بدلالة x، ياك؟ وهذه هي ال partie المهمه. Alors اشنو غنحاولوا نلقاو؟ خاصنا نرسمو المثلث ديالنا كما العاده، قائم الزاوية ها هو، هذه هي thêta، صافي. Alors منين نجبدو حنا القيمة ديال هاد من هاد المعادلة اللي اختارينا؟ عندنا sécante thêta، عندنا sécante thêta اش كيساوي لنا؟ Exponentielle x على 4. هادي 4 جبناها لهنا، يعني sécante thêta. Sécante thêta شحال كيساوي لنا؟ هي 1 على cos، ياك؟ 1 على cos thêta، صافي. Alors يعني cos thêta ها هي لقيناها، cos thêta شحال كيساوي؟ المقلوب ديال هذا 4 على exponentielle x، صافي. Alors exponentielle thêta، شنو هي exponentielle thêta بالنسبة للمثلث؟ شكون هو الضلع اش على الضلع اش؟ Exponentielle thêta هي الضلع المحايد على الوتر. الضلع المحايد فين راه؟ هو هذا، هذا هو الضلع المحايد، هو 4، نسميوه 4، والوتر هو هذا exponentielle x. يعني الباقي هنايا تعطينا جذر ديال الوتر هو هذا exponentielle x au carré، يعني 2 x ناقص ماشي زائد. فوقاش كندير زائد؟ في الوتر، اما في هذا وهذا كنديرو الناقص. 4 au carré هي 16، صافي. Alors غتقول لي علاش بغينا هادشي؟ راه عارفين علاش بغينا، باش نلقاو القيمة ديال sinus thêta بدلالة x. Alors غنديرو هنا ال intégrale شحال كيساوي لنا؟ 1 على 16. Alors sinus thêta شحال كيساوي لنا؟ هو الضلع المقابل على الوتر، ياك؟ هو الضلع المقابل هو جذر هكا exponentielle 2 x ناقص 16 على الوتر، وهو الوتر ماشي 4، الوتر هو exponentielle x، صافي. يعني نجي نعوضوها هنايا، ها هو هادي sinus thêta نعوضوها بهذا الشيء اللي عندنا هنا، يعني جذر exponentielle 2 x ناقص 16 على exponentielle x. C'est bien. هنا زائد la constante ما نساوهاش. ها هو التمرين سالينا، صافي. Alors نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie، c'est simple. نعاودو نراجعوها بشوية علينا. Alors كان عندنا ال intégrale هنا، قلنا حاله خاصة باش ما ناخذوش، باش ناخذو في الكتابة x au carré غير بالنسبة ل ln و exponentielle، نقدروا ناخذو ln x بلاصة x، فهمتي؟ ln x بلاصة x كما كانش، ولا exponentielle x. بلاصة x. هنا exponentielle x au carré ناقص واحد ال constante au carré، يعني طبق هنايا، كتبوها هنايا او بحال هاد الكتابه، ولا exponentielle x au carré ناقص a au carré او ولا هاد الكتابه. صافي، باش نخرجو من باب واس ln x au carré ناقص a au carré. صافي، بالنسبة الى ها هما كتابات نتوما كتبوها في ال cours ديالكم باش تعقلوا عليها. Alors حنا خديناها، اشنو حطينا؟ ولكن هنا بالنسبة لهاد الجوج هادو راه ما كتحطش on appose x، لا كتحط on appose exponentielle x بالنسبة لهاد ال partie، وبالنسبة للاخرى كتحط on appose ln x اللي كتساوي a secant thêta وهنا a secant thêta. صافي، بالنسبة لهاد جوج حالات c'est bien. Alors حنا ها انت كما شفنا خدينا exponentielle x، عندنا 4 هي a، وفي secant thêta، secant thêta وهي واحد على cos thêta، خدينا thêta محسوم ما بين pi 0 على جوج على صفر باش ما يخرجناش le valeur absolue ديالنا. Alors عندنا d de x، درنا الاشتقاق، خرجنا هادشي راه فهمناه طاق طاق، لقينا d de x، ها هي d de x بدلالة thêta. Alors عوضنا في المعادلة ديالنا، حسبنا لقينا في التالي هذه cos thêta، cos thêta حسبنا هذاك ال primitive ديالها عطاتنا sinus thêta plus constante. هذه حتى حولناها لهذه كنستعنوا بالمثلث ديالنا شي simple وكنلقاو هذه. نتمنى لكم انكم فهمتوا هاد ال partie مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد بالنسبة لل intégrale. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.